وهذا كان احسن طاجين في زمان اخنوش. السلام عليكم العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي احسن الظروف. هو اليوم جيتكم بفيديو جديد. الصراحة ما سبقش ودرت بحال هذا الفيديو، اول مرة على القناة، ونتمنى يعجبكم. اليوم غادي نحضر معكم واحد الطاجين، الصراحة واحد الطاجين فال تارك، نخليكم تكتشفوه، واللي عجبو الفيديو ما ينساناش من لايك. شكرا. بسم الله على بركة الله. نبداو. هنا عندي خيزو، بطاطا والبصله ومطيشه والقرعه، وبطبيعة الحال الدجاج والقزبر. وهنا عندي التوابل، عندي سكينجبير والكعبة والبزار والملحه. وهنا عندنا الزيت، ما عرفتش واش كيبان لكم، محال واش يبان. ايوا دابا غادي نوجد معكم الطاجين ديالنا. ايوا دابا على بركة الله نبداو الطاجين ديالنا. انا هنا الخضرة قادتها، بسم الله. بسم الله. هانتوما البنات، نكبو الزيت هو الاول. تبارك الله ما شاء الله. نديرو البصيله ديالنا، واخا راني كنت البصله. عطيني ماما شي معلقه نحيد بها البصله. طاجين. ندير لك الطاجين. ودابا نزيدو الدجاج. ونديرو هنايا مطيشه. كثرت يا كسيف الدين. كثرت الخضرة يا وليدي. تتي وتلا وتلا. خضرة. وتلا وتلا. ما عنديش اللي يشد ليا التليفون. شدولك. تيك ماما. تيك ماما. نزيدو الجزر. واحدة. حيدتك حيدتك. أريد هذيك. نديرو بطاطا. هذاك. هذاك. نديرو هنا شوية القرعة، غير خليطو وجليطو اللي عندكم ديروه. تبارك الله الطاجين راه كيوكل 5 د الناس، 6 د الناس وكيشيط. بالك. ياك ولدي. لا ودي. ديروا لنا شوية القزبر. هو القزبر واخا تخليوه حتى للاخر. وهنا عندنا التوابل، غادي ندير معاهم شوية الماء، غادي نزيدهم على الطاجين. وصافي، وكتحط الطاجين ديالكم يطيب. ودابا يا البنات ها الغدا ديالنا طاب. نتوما الطاجين ديالنا تبارك الله جا كيشهي، ما شهيتكم فيه. ورافقته بالزيتون والخبز ديال الدار. واللي كتوحم تسمح لينا على شهيتها. ونتمنى الفيديو يكون عجبكم. وهذا كان احسن طاجين في زمان اخنوش. ونخليكم نقول لكم باي باي الى الفيديو القادم ان شاء الله.